Good morning, it's Iman, your English teacher. بعد ما تعلمنا the greeting, how to introduce yourself in English. Today our lesson is how to describe a person's external appearance in English. Donc كيفاش توصف المظهر الخارجي متاع شخص. So الدرس متاعنا so important, so interesting. Let's get started with the lesson. Welcome to our lesson, how to describe a person's external appearance in English. كيفاش توصف شخص من المظهر الخارجي متاعو. دونك باش توصف عبد، دونك باش تبدا بالبادي. باش نبداو بالبادي. بادي اللي هو الجسد. دونك جسد، جسم متاعو باش نوصفوه. دونك البادي مقسم الهايت وويت. دونك هايت اللي هو الطول، نوصفو طوله الارتفاع متاعو، والويت الويت اللي هو الوزن. دونك خلينا نبداو بالهايت. دونك الهايت معناها how tall somebody is. يا اما باش يكون tall والا short والا medium. tall معناها طويل، short قصير، وميديوم متوسط. نجمو زيدا نزيدو قدامهم very ولا quite. example أحمد is very tall. أحمد is very tall. okay. إيمان is quite short. إيمان is quite short. okay. I'm not short, by the way. I'm very tall. Another way to say medium. نجم نقولوا زيدا for example he is of average height. He is of average height وإلا he is of medium height. donc he is of average height. إنه متوسط القامة. أوكي. بالتونسي احنا نقولوا طوله نعناعي. اوكي. خطبني واحد عنده دار وكرهبة إما طوله نعناعي. just for laughing. اوكي. خلينا نتعداو weight. بالنسبة للويت باش نقسموه ثين وفات. ثين معناها ضعيف، وفات سمين. بالنسبة للثين نجمو نعبروا عليها برشا كلمات أخرين. معناها فما كلمات أحسن من اللي تقول ثين. ثين معناها ضعيف، لكن فما سليم، فما سلاندر. كيما نقولوا احنا ستايل. كي يقول لي واحد you are slim ولا slender خير من اللي يقول لي you are thin. فما زيدا اللي احسن منهم هذوما الكل، يقولك you are lean. اللي هي باغ اكزومبل يبدا واحد ثين وماسلي، معناها ضعيف اما مسكلي. دونك in shape يبدا هكا. فما زيدا petite for example تبدا مرأة، تبدا معناها مرأة وهي الجسد متاعها كأني طفلة عمرها 10 سنين. دونك petite صغيرونة هكا، عندها small shoulders, small waist. اوكي. دونك فما زيدا لانكي اللي هو باغ اكزومبل يبدا واحد طويل ومعناها وضعيف على الاخر. اوكي. وعنده لونج لامبس هكايا، معناها يجيه طويل وساقيه طويل. فهمتني؟ لانكي. اوكي. ما نحبش نقولها لكم بالتونسي. خليكم انتم تطلعوها.
اوكي. فما زاد بوني. بوني هذه زاد بوني ماذا بينا ما نستعملوهاش، خاطر بوني كي يبدا واحد هكا عظامو خارجه، عنده عظام من هنا عظامو خارجه والكل كيما نقولوا احنا سكيليت. بوني سكيليت. اوكي. بوني. فما زاد اندر ويت تحت الوزن المطلوب، يبدا واحد طويل لكن وزنه طايح معناها ناقص، نورمالمون يبدا البوا نتاعو اكثر، دونك اندر ويت. لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. دونك هذوكم هما معناها اللي نستعملوهم. دونك معناها اكثر حاجه معناها باش توصف عبد ضعيف تقول سليم، سلندر، لين. اوكي. هذوما ماذا بينا نستعملوهم. سينون تويكا باش نتعداو نحكيو على الفات. دونك باش تقول واحد فات سمين، والا تنجم تستعمل كلمات اخرى كيما فات. دونك بالنسبه للفات باش نقسموهم. دونك اوصاف تجي مع الراجل واوصاف تجي مع المراه. دونك بالنسبه للمراه فعاود نقولوا فات نجم نقولوا curvy. she is curvy. she has curves. دونك كيما نقولوا احنا لديها تضاريس. اوكي. entre guillemets جوست باش نفسر لكم. عندنا par exemple نجم نقولوا she is round. she is a round woman معناها مليانة. وإلا for example she is womanly entre parenthèses مليئة بالأنوثة. اوكي. womanly يعود نقولوا فات، نجم نستعملوا هذوما. مع المان مع راجل par exemple نجم نقولوا he is big, he is large. نجم نستعملوا زادا overweight، نجم نستعملوا stocky، نجم نستعملوا muscly. كيف زادا well built. باش نتعداو للسكين باش نوصفوا السكين باش تكون يا اما وايت يا اما بلاك. سينو نجمو في عود نقولوا بلاك نقولوا براون، كيما احنا في عود نقولوا كحلوش ولا كحلوش نقولوا اسمر. دونك زادا هما كيف يقول لك باغ اكزومبل she is في عود she is black she is brown. اوكي. لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. فما اللي تبدا باغ اكزومبل برونزي، بو نتاعها برونزي يقول لك شي از تانت. اوكي. برونزي. كانوا يبدا هكا البو نتاعو كيما نقولوا احنا شاحب هكايا بال. باغ اكزومبل شي از بيل. اوكي. دونك هذوما اوصاف السكين. نتعداو تويكا للهير. سو ابروبو الهير. دونك بالنسبه للشعر باش نوصفوا الشعر باش نوصفوا الطول نتاعو لانث. دونك يا اما باش يكون شورت هير قصير، يا اما باش يكون in between. دونك فما بوب كات هير اكيد تجي هكايا معناها دونك مش قصير على الاخر ما قصير، بوب هير كات. فما زاده تشاودر لانث هير دونك حتى الكتاف. فما ميديوم لانث هير في الشطر لهنا كم تظهر، وفما لونج لانث هير اللي هي معناها اللوطه بالكل، دونك طويل على الاخر لونج لانث هير. دونك هذا كيفاش توصف اللانث نتاع الشعر. سينو باش توصف الكالر دونك اللون نتاعو. دونك يا اما بلاك، براون، بلاند، ريد، اكسترا. والا تحط بالديتاي مثلا بلاتينيوم بلاند، دارك براون. اوكي. هذيك الكتاب هذيك نتاع الكولوراسيون التصبيغ هذيك في الالوان كي تحبهم بالديتاي شيخ روحك احفظهم هذوكم، فهمتني. سينو
يعني براون وبلاك بلاند. وإلا تنجم تقول دارك فير، شعر فاتح غامق. هذوما يفيو بالغرض. فوالا. سينو باش تحكي على texture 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 متاع الشعر. دونك ينجم يكون straight hair شعر طويل. ينجم يكون مش شعر طويل. انا بديت نضيع. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي، طويل الفيديو هذايا. هيا خلينا نفيقوا، خلينا نكملوا. يا اما يكون straight hair كيما اللي معمول بالبلاك، اوكي، يا اما يكون curvy hair بوكلي، يا اما يكون لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله wavy hair هابط موجة كيما شعر شريهان. شريهان متاع الفوازير. فما زاد افرو هير. فما الافرو هير اللي كيكم لي زافريكان، معناها كشعر كل هكا. افرو هير. دونك هذايا التكستشر. نتعداو للكواليتي. كواليتي متاع الشعر ينجم يكون سوفت ناعم، ينجم يكون سيلكي حرير هابط كالحرير سيلكي، ينجم يكون straight damaged معناها متضرر. damaged ينجم يكون shiny يلمع. dry شايح. حسيلو نحطو الكاليتي متاع الشعر. دونك هذيك نوصفو الكواليتي متاع الشعر. هكايا نوصفو هالشعر. دونك توا باش نتعداو لل ايس. بالنسبه للايس، دونك الرولز نتاعها. رولز هي باش تحط for example to be plus adjective plus eyed. اوكي. دونك for example I am brown eyed. ما تنساوش الداش ما بيناتهم. اوكي. بالرولز الاخرى تقول for example I am والا I have تحط to have plus adjective plus eyes. دونك to have plus adjective plus eyes. for example تقول I have brown eyes. دونك j'ai les yeux marrons. اوكي. تحط اللون وتحط القاعده هذيك. دونك باش تحط الالوان، اللون العين اللي باش توصفها، وتحط الرولز هذيك. دونك فور اكزامبل باش تقول he is a blue eyed man. اوكي. دونك تقول فور اكزامبل she has gray eyes. فما عباد عينيهم غري. دونك هذيك هي الرولز نتاع الايس. اوكي. توا باش نتعداو لل نوز. نتعداو للنوز وباش نوصفوا النوز. وما أدراك ما النوز. دونك بالنسبة للنوز، النوز باش يكون يا إما بيج يا إما سمول. يا إما باش توصف خشم كبير يا إما خشم صغير. أوكي. فما اللي يبدأ صغير على الآخر يتسمى باتن نوز. أوكي. هكا قد الطرف. فما كل النوز اللي يبدا فيه كيما هكايا بوس هكايا. nose with a band. دونك في كيما طلع هكايا يتسمى crooked nose. دونك بالنسبه اللي في طلع يتسمى crooked nose، واللي يبدا هابط قد هكايا كيما هكايا يتسمى straight nose. اوكي. فما زاده اكل الخشم اللي نقولوا له لو نيغوا اللي يبدا طالع هكا لو نيغوا.
دونك يبدا من هنايا من الاخر ويبدا طالع لفوق. دونك هذاك يتسمى لو نيغوا بالفرنسي. لو نيغوا اما بالانجلي نقولوا له turn it up nose. turn it up nose. turn it up nose. دونك هذو هما الانواع نتاع معناها النوزس. سينو تنجم تقول سمال ولا بيج، فهمتني؟ كاينش عاده انت تبدا ثبت في لي ديتاي نتاع لي ديتاي هاكا تولي تقول ستريت نوز، كروكد نوز، تورند اب نوز، باتن نوز اكسترا. نتعداو تويكا ليبس. دونك باش توصف اللبس، اللبس يا اما فول لبس والا فين لبس. كاينهم مليانين باش تقول فول لبس، وكاينهم معناها شفاه رقيقه باش تقول ثين لبس. فما كلي يبداو فول على الاخر، اوكي، معناها نقولوا لهم احنا بوش دو كانار. بوش دو كانار بالمصري يقولوا بوز البطه بوز البطه. هذوكم كي يبداو مليانين على الاخر يتسماو لا اله الا الله باوتي ليبس. باوتي ليبس، باوتي ليبس. اوكي، سينو تنجم تقول ثين والا فول ليبس، ولا تنجم تقول فيري فول ليبس. اوكي، باوتي ليبس هو فيري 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 فول ليبس. دونك شنو مازال توا ما حكيناش فيه وما وصفناهش؟ الوجه. باش نحكيو على الوجه، الفورمه نتاع الوجه. الفورمه نتاع الوجه فما راوند فيس، وجه المدور، الراوند فيس. وفما الاوفل، اوفل فيس، دونك اللي يبدا اوفال. اوكي. وفما سكوير فيس، سكوير فيس. اوكي، اللي يبدا كي قد جبين قد الواحد، فما سكوير فيس. وفما زاده هارت شيب فيس، هارت شيب فيس، فورمة القلب، هارت شيب فيس، هارت شيب فيس. اوكي. هذو هما الشيبس نتاع الفيس الزاده. شنو بقالنا تويكا؟ بقالنا باش نعطيو الجنرال ابييرنس. دونك فما نتاع اليونيسكس، يونيسكس اللي يجيو الفيميل والميل. دونك يجيو للومن ويجيو للمان. for example attractive. Sonia is attractive. Ahmed is attractive. دونك نستعملوهم both. بالنسبة للرجل نستعملو handsome. handsome نستعملوها only with the men. ما تجيوش المرأة نقولوا لها she is handsome. no. دونك نستعملوها كان مع الميل. بالنسبة للمرأة beautiful, pretty, stunning. stunning معناها amazingly beautiful، على الاخر مزيانة. اوكي. دونك فما النيجاتيف adjective تنجم تكون مش مزيانة باش تقول ugly. she's ugly. اوكي، not attractive معناها. اوكي، هذم هما ان جينيرال. اوكي، باش تقول يا handsome يا beautiful يا ugly. اوكي، دونك that's it for today. نشوفكم ان شاء الله الكورس الجاي. كنت معاكم ايمان، نقول لكم ربي ينجحكم الناس الكل. باي. عسلامة يا جماعة. جيتكم اليوم أنا وماي لولي باش نعطيوكم البروفيرب متاعنا. والبروفيرب متاعنا اليوم هو birds of feather fly together. دونك الطيور على أشكالها تقع. كان تحب تعرف روحك أنت شنو exactement، اغزر autour de toi العباد اللي autour de toi وشوف شنو نوعيتك العباد هذوكم. اوكي، دونك على حسب نوعية العباد هذوكم you will know your reality، وتعرف انت شكون exactement على حسب الناس اللي دايرين بيك. وفي الاند متاع البروفيرب متاعنا نحبوا انا ولولي نقولوا لكم باي باي باي.